اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف العراقيين، والله العظيم افتخر افتخر انه انا عراقية، ولو لم اكن عراقية لك لا، يعني جيت من غير دولة وجيت قلت اريد اصير عراقية. شوف النخوة، شوف الغيرة، يعني ايش قد ناس تحكي تقول يابا اهل سوريا وتركيا قطعوا علينا الماي وسووا كذا وكذا، ولكن ما يهمنا احنا، اهم شيء هاي الإنسانية اللي عندنا، هاي الإنسانية شوفوها، شوفوا الإنسانية، شوفوا الناس شلون، يعني ما أعرف شقل، يعني الكلام نوبات يعجز ببعض الأحيان. هاي.